بس فتحوا الانترنت 5 دقائق. 5 دقائق. بدت التجمعات هاي هسه حاليا بالمدينه، تقاطع الفلاح. هاي مسدود، جماعة جاي يتجمعون ما شاء الله. ما شاء الله الجماعة، قبل لا دخلنا نعبر ماكو مجال. ماكو مجال حبيبي، ماكو عبره، ارجع فرستيرن. فرستيرن بالعيد. بدأوا يتجمعون الشباب المتظاهرين. الله يحفظهم. واو، ماكو اي.